حسينك جانم امشب با زبان علی مرتضا با خدا مناجات کنیم که تو مسجد کوفه می نشست ناله می زد اش می ریخت این جملات و زمزمه می کرد اللهم انی اسألک الامان یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم واسالك الامان يوم يرد الظالم على يده يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا واسالك الامان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والاقدام واسالك الامان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاز عن والده شيئا إن وعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ما الأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه فأسألك الأمان يوم يبرد المجرم لو يفتدي من عذاب يوم يذن ببنيه وصاحبته وأخيه وفسيلته التي تريد ومن في الأرض جميعا
ثم ينجي. کلا نه هرگز نجات پیدا نخواهد کرد. انها لذا نزات للشوا. مولای یا مولا، مولاي يا مولاي، أنت المولى وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا المولى. مولاي يا مولاي، أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي، أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، أنت الخالق وأنا المخلوق، وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. مولاي يا مولاي، أنت العظيم وأنا الهجير، وهل يرحم الهجير إلا العظيم، وهل يرحم الهجير إلا العظيم. مولاي يا مولاي، أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي يا مولاي، أنت الغني وأنا الفقير، وهل يرحم الفقير إلا الغني. مولاي يا مولاي، أنت المعطي وأنا السائل، سأعطى كل الدين ما أبقي داعي مولا جانب، وهل يرحم السائل إلا المتين.
انت الحي وانا الميت وهل يرحم الميت الا الحي. مولاي يا مولاي انت الباقي وانا الفاني وهل يرحم الفاني الا الباقي. مولاي يا مولاي انت مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي انت الرازق وانا المرزوق وهل يرحم المرزوق الا الرازق. مولاي يا مولاي انت الجواد وانا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد. مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي. مولاي يا الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير. مولاي يا الهادي وانا الضال وهل يرحم الضال الا الهادي. مولاي يا مولاي يا مولاي مولاي انت الرحمن وانا المرحوم وهل يرحم المرحوم الا الرحمن. مولاي يا مولاي انت السلطان وانا الممتحن وهل يرحم الممتحن الا السلطان. مولاي يا مولاي انت الدليل وانا المتهيئ
وهل يرهم المتهجر إلا الدليل؟ مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب، وهل يرهم المذنب إلا الغفور؟ مولاي يا مولاي أنت يرام المغلوب إلا الغالب. مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المغبوب، وهل يرام مربوبا إلا الرباب؟ مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع، وهل يرام الخاشع إلا المتكبر؟ مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك، فارضوا عني بجودك وكرمك وفضلك. يا ذا الجود والإحسان والتود والامتنان، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسين جانب حسين جانب خدایا، به امشب بچای علی هممونو ببخش، خدایا به عشق چشم حسنین علیه السلام، به عشق چشم زینبین، خدایا فرج امام زمانمون برسان.